السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل أحدث موديلات غرز شتاء السنة دي إن شاء الله. أتمنى تكون سهلة وبسيطة وتنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب. بنستخدم للغرزة لونين، بيكون عدد سلاسل البداية من مضاعفات رقم 4، وبعد كده بعد ما بضاعف 4 لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا محتاجاه بزود سلسلتين بالإضافة لسلاسل ارتفاع أول غرزة وهي 3 سلاسل. يعني نقدر نقول مضاعفات رقم 4 زائد 5 سلاسل في النهاية. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسيب مسافة من الخيط، هبتدي باللون الأبيض وأعمل عقدة بداية، بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، وبدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي أكون مجموعات من رقم 4. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 1 2 3 4. أرجع تاني 1 2 3 4 وهكذا 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 لغاية ما اوصل للمساحة اللي احنا محتاجين نشتغل عليها. في النهاية بزود سلسلتين 1 2 بالاضافة ل3 سلاسل ارتفاع 1 2 3، يعني 5 سلاسل في النهاية. هسيب 1 2 3 4 واروح للغرزة رقم 5. في الحلقة الخلفية هدخل اعمل غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بسيب 1 2 3 4 وفي رقم 5 بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين. كده بكون خلصت العمود زي ما احنا شايفين. هكمل عمود بلفه على كل غرزه تقابلني لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. عمود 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 لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. كده بيكون خلص السطر الاول معايا، وده سطر تأسيس. لو حابين ما تشتغلوهوش وتشتغلوا بداية من السطر اللي جاي على السلاسل مفيش اي مشكلة، بس انا افضل ان احنا نشتغله بحيث انه يكون قاعدة للغرزة بتاعتنا. هرتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة وهلف الشغل الناحية التانية. اول فراغ هعتبر نفسي اشتغلت فوقيه العمود بلفة ده، هروح بقى لتاني فراغ وابتدي اشتغل 3 غرزة عمود ب2 لفة. ازاي بشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، معنى اني بلف الخيط على الابره مرتين بالاضافه للحلقه الاساسيه، بقوا 3 حلقات عندي على الابره. الفراغ الاول اشتغلت فوق السلاسل، هروح بقى للفراغ رقم 2 وابتدي اشتغل 3 عمود ب2 لفه. هدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تاني بيكون معايا على الابره حلقه، بلف 1 2، بقوا 3 حلقات. هدخل نفس الفراغ هو هسحب الخيط وهخرج. معايا 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. تالت عمود ب2 لفه في نفس الفراغ. هاخد سلسلتين مسافه 1 2 وهسيب تحتهم 1 2 3، وفي رقم 4 ببتدي اشتغل 3 عمود ب2 لفه. 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل اشتغل 3 عمود ب2 لفه بني. كده 1 2. غرزتنا تسمح لكل الأعمال اللي ممكن تحبي تعمليها بالكروشيه، تعملي منها بلوفر، بلوزة، كارديجان، شنطة، كوفية، شال مستطيل، تعملي منها طاقية، تعملي منها جوانتي، أي حاجة تخطر على بالك تقدري تشتغلي بيها. ايه غرزتنا النهاردة؟ نقدر نعمل منها مفرش سرير، بطانية بيبي. بس طبعا لو بطانية بيبي هنعمل تحتها البطانة بحيث ان هي تكون ايه أكثر للتدفئة للبيبي. كده 3 1 2 سلسلة، بلف الخيط مرتين على الإبرة، بعد 1 2 3، وفي رقم 4 بفضل أكرر 3 عمود ب2 لفة، 3 عمود ب2 لفة، 3 عمود ب2 لفة، وما بين كل 3 عمود ب2 لفة باخد سلسلتين مسافة لغاية نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين آخر حاجة اشتغلتها الفراغ دوت رقم 4. بعد ما سبت 3 قبليه تحت ال2 سلسلة اشتغلت 3 عمود ب2 لفة. هاخد سلسلتين بسم الله 1 2 وهلف الخيط على الإبرة مرة واحدة بس، وبعد 1 2 3، وباجي في السلسلة بقى الأخيرة من العمود الأول دوت وبدخل أشغل عمود بلفة واحدة، 1 ولفة واحدة برضه. خلاص يا بنات بالشكل ده.
هسحب الخيط ده كده شويه لان انا مش هشتغل دلوقتي بس في السطر ده. هبتدي على نفس السطر اللي احنا اشتغلناه اجيب اللون الازرق وابتدي اشتغل. هسيب مسافه 10 سنتي لتنظيف الخيوط في النهايه، والف الخيط حلقه على الهواء واقفلها عقده بدايه. هبتدي اجيب السطر اللي احنا اشتغلنا عليه بس من جهه اليمين، يعني انا كده ايه اشتغلت السطر اللي فات بدايته كانت هنا ونهايته اهي. هاجي تاني من نفس مكان البدايه، عندي هنا زي ما احنا شايفين سلاسل التلاتة دول هسيبهم. الفراغ اللي ما بين السلاسل واول عمود باتنين لفة اهو زي ما احنا شايفين، بردك ماليش علاقة بيه اهو. هبتدي اروح للفراغ التاني اللي هو ما بين العمود الاول والتاني من العمود باتنين لفة، واجي من تحت كده واشغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. لو حابين نبتدي السطر بتاعنا من عند السلسلة رقم 3 هنا هنشغل فيها حشو مفيش اي مشكلة برضك، وارجع اعمل حشو ايه في الفراغ اللي هو ما بين العمودين. لكن احنا ممكن نبتدي كده او ممكن نبتدي كده مفيش اي مشكلة. بعد ما عملت غرزة حشو بجيب بقى العمود رقم 2 اللي في المنتصف ده برفعه بالشكل ده اهو، وهلف شغلي الناحية دي اهو، برفع العمود بالشكل ده عشان اعرف اشتغل من عليه. وابتدي اشتغل غرزة باف مكونة من 5 لفات. يعني ايه غرزة باف مكونة من 5 لفات؟ يعني بيكون عندي الابرة حلقة بلف كده مرة لفة، بدخل تحت العمود بقى بالعرض كده زي ما احنا شايفين، هسحب الخيط واخرج واسحب الخيط فوق كده شوية. تاني مرة بلف، يعني دي كده تاني لفة، بلف ادخل اسحب اخرج واشد الخيط كده. تالت لفة، رابع لفة، خامس لفة والاخيرة. معايا كده على الابرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هلف الخيط واخرج من ال11 حلقة اللي عندي على الابرة وهقفل بسلسلة. هرجع تاني اعدل الشغل كده بالشكل دوت للوجه تاني. هنا عندي ما بين العمود اللي انا اشتغلت عليه غرزة باف امامية والعمود اللي بعده هنزل واشتغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بقى كده ايه اشتغلنا الغرزة الاولى وبنشتغلها على العمود اللي في المنتصف من الاعمدة ب3 لفة ب2 لفة عفوا. باخد سلسلتين مسافة 1 2 بسيب تحتهم السلسلتين، وهروح اسيب العمود الاول ما بين العمود الاول والعمود التاني بدخل في المنتصف هنا يا بنات وبعمل غرزة حشو. تاني برفع بقى العمود اللي في المنتصف العمود رقم 2 بالشكل ده واعدل شغلي واشتغل عليه غرزة باف مكونة من 5 لفات 2 3 4 5 11 حلقة على الغرز على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم واقفل بسلسلة. هعدل شغلي كده تاني واجي هنا في الفراغ دوت اللي قبل العمود رقم 3 وبعمل غرزة حشو سلسلتين فوق السلسلتين 1 2، وهنا ما بين العمود الاول والتاني بعمل غرزة حشو، الف الخيط على الابرة وارفع العمود اللي في المنتصف واعدل الشغل بالشكل دوت وابتدي اشتغل غرزة الباف مكونة من 5 لفات، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند كده 1 2 3 4 5 6 7 كده تمام. واعمل غرزة حشو في الفراغ اللي بعد غرزة الباف سلسلتين وبكرر هنا بنفس الطريقة، سلسلتين وبكرر هنا بنفس الطريقة، سلسلتين وبعمل حشو فوق العمود الاول. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر غرزة باف واخدت بعدها حشو، باخد سلسلتين بسم الله 1 2 واروح بقى فوق الغرزة الاخيرة واشغل غرزة حشو. هسحب الخيط دوت وهسيبه في المكان ده، هنشغل بيه بس في بداية السطر الجديد. ارجع تاني للون الابيض بالشكل دوت، هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 وهلف شغل الناحية التانية. الخيط الازرق احنا هنسحبه تاني في بداية السطر الجديد. هنا عندي زي ما احنا شايفين غرزة الحشو انا بعتبر نفسي ارتفعت من فوقيها ال3 سلاسل لاني في نفس المكان هنا يا بنات زي ما احنا شايفين. هروح بقى انا عندي هنا 3 سلسلتين وتحتيهم سلسلتين باللون الابيض. انا هشتغل من فوق الاتنين، يعني هشتغل مش هشتغل بقى من فوق دي، لا هشتغل من فوق دي والاتنين هيكونوا مداخلين معايا ايه داخل الشغل. هلف الخيط 1 2 لفة على الابرة واشتغل 2 عمود ب2 لفة في الفراغ ده كده 1 2. اصبح كده احنا كونا اول 3 عمود. اولهم طبعا بيكون عمود بلفة واحدة لان هو احنا بيكون في بداية السطر فمش عايزين السطر ايه يكون شكله مش مظبوط معانا.
هرجع اخد سلسلتين، واحد اتنين، هلف الخيط مرتين على الابرة، هسيب بقى الفراغ ده كله الغرز دي كلها، وهاجي هنا فوق السلسلتين واعمل 3 عمود ب2 لفة، واحد اتنين تلاتة. في امكانك تاخدي بدل السلسلتين 3 على فكرة، يعني انت ممكن لو حابة من البداية تاخدي 3 سلاسل فوق كل فراغ بتسيبيه، هتاخدي 3 سلاسل مفيش مشكلة، بس انا شايفة ان سلسلتين مظبوطين عشان الشغل يكون شكله ايه، مش ما يعني ما يمطش معانا قوي. واحد اتنين سلسلة، بلف الخيط مرتين على الابرة، بسيب الغرز دي كلها واروح فوق السلسلتين واشتغل 3 عمود ب2 لفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي عمود بلفة واحد. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد سلسلتين بلف الخيط على الابرة، وفوق هنا المكان انا بقى مش بشتغل عند غرزة الحشو، لا انا بشتغل عند نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه غرزة الحشو، غرزة عمود بلفة واحدة. بنسحب الخيط ونسيبه للجهة التانية. انا لسه هنا خيطي باللون الازرق واقف هنا، صح كده يا بنات؟ بس غرزتي ليها وجه واحد. طب هنشتغل ازاي واحنا كده ايه على اليسار؟ والمفروض عشان اشتغل الف شغلي الناحية التانية، يعني المفروض ان وش الغرزة بتاعتي هيكون لهنا، لا هنشوف دلوقتي هنخلي وش الغرزة بتاعتنا ازاي لجهة الوجه، لان زي ما اتفقت معاكم ان غرزتي ليها وش واحد بس مش وشي، ربنا يكفينا شر ايه ابو وشي. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هرتفع بقى واحد اتنين تلاتة، واجي هنا المكان دوت عندي فيه واحد اتنين تلاتة، هاجي بقى ما بين الغرزة الاولى والتانية بشغل غرزة حشو بالشكل ده. هجيب شغلي تاني للامام وارفع بقى العمود اللي هو رقم 2 بالشكل ده، بس انا بشتغل على وش الشغل يا بنات، ناخد بالنا كويس قوي. هلف الخيط واشتغل غرزة الباف كده، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، الف الخيط واخرج من 11 حلقة، دايما كده يتسحب معايا خيط تمام. وبعد كده باخد سلسلة، هرجع الف شغل تاني للجهة اللي هي طبعا ايه جهة الخلف، واجي هنا عند المكان اللي ما بين ان كده العمود الاول عملت فوق ما بين الاول والتاني عملت حشو، رجعت التاني لما عدلت الشغل كده اشتغلت عليه باف، رجعت قلبت تاني على الخلف، هنا قبل العمود الاخير بشغل غرزة حشو، سلسلتين واحد اتنين، هسيب السلسلتين واسيب كمان العمود الاول، وما بين الاول والتاني بشغل غرزة حشو. نرجع نلف لوش الشغل تاني. شايفين خلاص احنا كده كده ايه اشتغلنا الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها بدون اي مشاكل. هرفع العمود التاني، انا كده اشتغلت قبل العمود الاول، هرفع العمود التاني بالشكل ده، ومن العرض على عرض العمود امامي بشتغل غرزة بف مكونة من 5 لفات، 3 4 5، الف الخيط واخرج من 11 حلقة واقفل، اوعي تفكي، واقفل بسلسلة بالشكل ده اهو. هرجع تاني بقى لخلف الشغل ظهر الشغل واعمل غرزة حشو قبل العمود رقم 3، سلسلتين واحد اتنين، وهنا قبل العمود رقم 2 بعمل غرزة حشو ما بين العمود الاول والتاني، الف شغلي تاني للامام، ارفع العمود اللي في المنتصف اهو رقم 2 واشتغل عليه غرزة البف، واقفل بسلسلة وارجع تاني للخلف، وقبل العمود الاخير بعمل غرزة حشو، بكرر دوت لغاية ما اوصل للنهاية سلسلتين، وفي النهاية خالص يكون عندي غرزة حشو على الغرزة الاخيرة. كده في نهاية السطر بعد ما اخدت سلسلتين هدخل هنا في الفراغ الاخير، هسحب الخيط وهخرج زي ما احنا شايفين، الف الخيط واخرج من الحلقتين واسحب بقى الخيط اللي باللون الازرق بالشكل ده، وارجع تاني اشتغل باللون الابيض. هرتفع واحد اتنين تلاتة والف شغلي بقى للوجه تاني. الخيط الازرق هبتدي فيه بس بعد ما اخلص السطر دوت، يعني بعد ما اخلص السطر ده هبتدي اشتغل على السطر اللي انا اشتغلته بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. غرزة 3D بارزة مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، ومحبتش ان احنا ايه ما نشرحهاش مع بعض. لفتين على الابرة وبدخل داخل السلسلتين اشتغل 2 عمود ب2 لفة،
كده 1 2 عمود ب2 لفة، سلسلتين 1 2 لفتين على الابرة. بسيب بقى الغرزة بتاعتي كلها بكل محتوياتها، العمود الاول والباف والعمود التاني، واروح فوق سلسلتين واشتغل 3 عمود ب2 لفة. وهو هتبصوا تلاقوه هو تكرار للسطر الاول عندي زي ما احنا ايه شفنا مع بعض. 2 3 سلسلتين 3 عمود، وهكذا زي ما احنا ايه شايفين. ده شكل غرزتي. وطبعا بكمل سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين، عمود واحد بس في النهاية، وارجع بعد كده اسحب الخيط باللون الازرق. احنا هنا على وش الشغل يا بنات، يعني اقدر ان انا اشتغل على طول مباشرة. ممكن ارتفع ال3 سلاسل، وممكن اسحب الخيط بالشكل دوت وادخل ما بين العمود الاول والتاني واعمل غرزة الحشو بتاعتي مباشرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده الف الخيط على الابرة واسحب العمود رقم 2 واشتغل عليه غرزة البف الامامية زي ما احنا شايفين. مرة بشتغل على وش الشغل ومرة بشتغل على ظهر الشغل سلسلة، وارجع تاني بالشكل مع دول واعمل غرزة حشو قبل العمود رقم 3. 1 2 سلسلة، هروح للعمود الاول، بعد منه الفرق بينه وبين العمود التاني بعمل حشو، ارجع الف الخيط على الابرة، هسحب العمود اللي في المنتصف بالشكل ده وارفعه واشتغل على العمود نفسه غرزة بف امامي. سلسلة، وبروح قبل ما ايه اشتغل سلسلتين قبل العمود رقم 3 بعمل غرزة حشو، وهكذا سلسلتين وبكمل. لكن طبعا انا لسه ما كملتش السطر باللون الابيض، بالتالي مش هينفع اكمل السطر باللون الازرق، لان احنا لازم الاول اشتغل سطر رايح باللون الابيض وارجع اشتغل عليه الازرق، ارجع سطر راجع باللون الابيض وارجع اشتغل عليه من الخلف بالازرق. بس زي ما شفنا ان مش شويه بنشتغل من الامام وارجع للخلف وامام وهكذا، علشان ادي وش واحد لغرزتي النهارده بالشكل ده زي ما احنا شايفينها. قد ايه غرزة جميلة وسهلة وبسيطة تصلح لكل الاغراض يعني، بس اعتقد ان هي حريمي اكتر منها رجالي. دي كانت فكرتي النهاردة او غرزتنا النهاردة من احدث غرز الشتاء السنة دي. اتمنى يا رب ان تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.